بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم، وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا، وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. هذه الآيات أول سورة الأنفال، وهذه السورة كلها من القرآن المدني، وقد نزلت آيات هذه السورة بمناسبة غزوة بدر الكبرى. هذه الغزوة التي غزاها النبي صلى الله عليه وسلم في السنة الثانية من هجرته، في رمضان من السنة الثانية من هجرته صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وكان فيها ذلك النصر العظيم، أول نصر ينتصر فيه جيش المسلمين على الكفار نصرا عظيما على قريش، أعظم وأكبر قبائل هذه الجزيرة، والتي كانت الخصومة الأولى معها بسبب أن النبي صلوات الله وسلامه عليه من قريش، والمؤمنون الأوائل من مكة عامتهم من قريش، وقد تعرضوا لما تعرضوا له من التكذيب والتعذيب، ثم الإخراج من أرضهم في نواحي الأرض، ثم بعد ذلك هجرة النبي صلوات الله وسلامه عليه. كانت الخصومة الأولى مع هذه القبيلة التي تولت هي بنفسها دون بقية سائر العرب في البداية حرب النبي صلوات الله وسلامه عليه. فكان النصر الذي تحقق للمسلمين في هذه الغزوة نصرا عظيما، عزز الله تبارك وتعالى به قوة أهل الإسلام، وانتشر أمر الإسلام كله في الجزيرة. فإن أشهر قبائل العرب في الجزيرة كلها قريش، التي كانت لها مكانتها الدينية ومكانتها الدنيوية كذلك. فمكانتها الدنيوية تجار يقصدون من كل مكان أسواق العرب الكبرى في أرضهم، في منى وفي الطائف، في عكاظ، والأسواق هي جمع ما في الجزيرة. ثم حج العرب كله إلى هذا المكان، كل أهل الجزيرة يحجون ويأتون إلى مكة. أهل مكة كذلك هم أهل بيت الله، فهم معظمون التعظيم الديني عند كل العرب. قد كان نصر الله تبارك وتعالى لرسوله على هذه القبيلة قتل صناديدهم وكبرائهم، وأسروا 70 منهم.
هزيمة كانت لا شك هزيمة عظيمة جدا بالمشركين، ثم نصر عظيم جدا للمؤمنين الذين خرجوا في قلة عدد بالنسبة للكفار، وقد كان نصرهم وهم على هذه الحالة التي خرجوا عليها كان فرقانا بين الحق والباطل، وسمى الله تبارك وتعالى يوم بدر يوم الفرقان. قال واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. يوم فرق الله تبارك وتعالى به بين الحق والباطل وأظهره. وقال الله تبارك وتعالى أيضا فيه للمشركين قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. خلاصة غزوة بدر مبسوطة في السيرة، ولكن نذكر أهم أحداثها. أهم أحداثها أن النبي صلوات الله وسلامه عليه قد ندب أصحابه للخروج لغنيمة كانت تعتبر غنيمة باردة، وذلك أن أبا سفيان بن حرب كان على رأس قافلة عير راجعة من الشام بتجارة عظيمة فيها 1000 بعير، وليس فيها إلا 100 رجل فقط من الذين يجمعونها ويحرسونها. وكان شأن قريش أنها أهل تجارة يتاجرون في الصيف، رحلتهم الصيفية إلى بلاد الشام بما عندهم من البضائع التي يأخذونها من الجزيرة كالجلود والسمن والأقط وغير ذلك، ويذهبون بها إلى الشام ويرجعون بالحبوب وغير ذلك مما هو من إنتاج بلاد الشام. وكان عندهم رحلة أخرى إلى بلاد اليمن، وبلاد اليمن أرض خير وزراعة، وطبعا مكة لم تكن أرضا فيها زرع، فقد كانوا يحتاجون إلى الحب وما يزرع خارجها، فيأتون بهذه التجارات صيفا من اليمن صيفا من الشام وشتاء إلى اليمن، كما قال تبارك وتعالى لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الشاهد قد كان أبو سفيان راجعا بهذه التجارة العظيمة معه، وعلم بها النبي صلوات الله وسلامه عليه، فقال لأصحابه اخرجوا لعل الله أن ينفلكموها، جعلها نفل لكم، والنفل هو الغنيمة والفضل من الله تبارك وتعالى، فتؤخذ من أموال الكفار وترجع إلى إلى المؤمنين. فخرج وقال النبي من كان ظهره حاضرا فليخرج، فخرج مع النبي 314 رجلا معهم 70 بعير فقط، معهم 3 فرسان، وكان هذه المجموعة تعتقب البعير يعتقبه 4 و5 على بعير واحد. ذهب النبي إلى بدر، وهذا ملتقى من يأتي بالشام ثم ينحرف بعد ذلك يأتي بساحل البحر وينحرف بعد ذلك إلى مكة. المدينة أقرب نقطة هي بدر التي يكون هي فيها على طريق الشام إلى مكة. نزل النبي عند بدر صلوات الله وسلامه عليه، وأرسل عيونه ليستطلعوا خبر العير القادمة. أبو سفيان علم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد خرج للعير، فصنع حيلة، وهي أنه أرسل رجل من غفار إلى قريش يستنهضهم ويقول لهم اخرجوا لاستنقاذ عيركم. وصنع شيء آخر، وهو أنه ترك الطريق المعهودة للقوافل والتجارة وذهب بطريق أخرى بعيدة إلى ساحل البحر، لا يظن أن يسار بها. لما وصل الخبر إلى قريش وأن النبي قد خرج لملاقاة العير وأنه سيأخذ تجارتهم، عند ذلك انتدبوا أنفسهم للخروج، ولم يتركوا أحد إلا أن يخرج أو أن يجعل أحدا مكانه. فخرجت قريش كما وصف الله تبارك وتعالى، خرجت بطرا وأشرا بحدها وحديدها،
رجال أشداء أقوياء نحو 1000 شخص، وخرجوا معهم أيضا يعني بقوتهم وعزتهم، ورأوا أن يعني أمر العدوان على تجارتهم أمر يعني عظيم لا يمكن أن يسمحوا بحدوثه، ولا بد أن يقفوا يعني للنبي صلوات الله وسلامه عليه. لما خرجوا على هذا النحو وطبعا أتوا إلى يعني الملتقى التي يمكن أن يعني يكون فيه النبي صلى الله عليه وسلم حتى يستنقذوا يعني قافلته. لما بعد ذلك استطاع أبو سفيان أن يعني يفلت بالقافلة ويساحل بها جهة البحر وتبتعد عن الطريق، وبالتالي خلاص أصبح طلب النبي لها طلب بعيد ما يستطيع أن يصلها المسلمون. أرسل يعني أبو سفيان لقريش إنه خلاص يعني نجت العير، فالأفضل لكم أن ترجعوا. فقام يعني أبو جهل وغيره قال لا والله لا نرجع حتى نذهب إلى بدر وننحر الجزر وتغني ونشرب الخمر تغنينا القيان ونمكث في يعني بدر 3 أيام حتى تهابنا العرب كلها، ويسمع من العرب أن نحن نحمي يعني أموالنا ولا يتم. حاول بعض الناس يعني أن يثنوه فلم ينثني، وشجع الجميع وأتوا لما قدره الله تبارك وتعالى يعني لهم من الأمر سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم لما علم، طبعا أرسل النبي عيونه ليستطلعوا الخبر يشوفوا متى تأتي القافلة، فوجد أرسل علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه والمقداد وغيره من الصحابة، فوجدوا مجموعة من الرعيان يعني من خدام القوافل والجيوش يستقون الماء، فأخذهم علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأتى بهم. وكان لما أتى بهم إلى معسكر النبي صلى الله عليه وسلم كان النبي قائما يصلي، فسألهم علي بن أبي طالب جماعة لمن أنتما؟ فقالوا نحن لقريش. فظن أنهم يعني يكذبان عليهما فضربوهما ضربا شديدا حتى يعترف. وطبعا قد كان الغالب على الظن بل اليقين عندهم أن يعني هؤلاء إنما هم لأبي سفيان ولكنهم يعميان الأمر. فلما يعني ضرباهما قالوا نحن لأبي سفيان يعني تحت الضرب. فلما أتم النبي صلاته فقال النبي صلى الله عليه وسلم قال هم لقريش، ثم قال لهم عندما يعني كذباكما ضربتماهما وعندما صدقاكما تركتماهما هما لقريش. ثم جاء النبي وسألهما قال لهما كم القوم؟ فقالوا لا ندري. قال كم تذبحون؟ قالوا نذبح يعني كل يوم 10 من الإبل. فالنبي قال القوم ما بين، قالوا 9، احنا نذبح 9 من الإبل وحين 10. فقال النبي القوم بين يعني 900 و1000. ثم إن النبي لما حدث هذا الأمر كان الله تبارك وتعالى قد أوحى إليه وأخبره بأن واحدة من هاتين الاثنتين هي للمسلمين، العير أو النفير. العير لأبي سفيان هذه التي هي التجارة، والنفير نفير قريش جيشها، يعني أن الله تبارك وتعالى وعد النبي أنه سيغنمه واحدة من الأمر، العير أو النفير. فالنبي استشار أصحابه وقال لهم يعني ما ترون الآن؟ يعني ما خرجوا إليه وكان في نيتهم أن يعني يدركوه وهو العير قد يعني فاتتهم، وهذه قريش قد جاءت بهذا العدد الكبير، والمسلمون الذين خرجوا لم يكونوا يعني مستعدين للقاء هذا العدد ولم يعني يتهيأوا لذلك. وقد كان الرسول ترك مجموعة كبيرة جدا من المسلمين لم يخرجوا معه، وإنما خرج معه من كان يعني كما قال النبي من كان ظهره حاضرا فليخرج، عنده يعني ما يركبه موجود.
تكلم يعني أبو بكر فأحسن، وتكلم عمر، وقام المقداد بن الأسود رضي الله تعالى عنه وقال: يا رسول الله، يعني والله لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا يعني ها هنا قاعدون، بل اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكما مقاتلون. والنبي في كل هذا يقول: يعني أشيروا علي أيها الناس. فجاء سيد الأنصار سعد بن معاذ رضي الله تعالى عنه فقال له: كأنك تعنينا يا رسول الله، يعني كل شوية تقول أشيروا علي الناس، يعني قد يعني تكلم أبو بكر وتكلم عمر وتكلم المقداد. فقال: نعم، أنتم الناس، أنتم الناس، وذلك أن عامة الجيش كان من الأنصار، وهذه أول مرة يخرج بهم النبي صلى الله عليه وسلم في الغزو، لم يخرج بالأنصار قبل ذلك. كل الغزوات التي سبقت هذا من سرايا النبي كلها كانت سرايا من المهاجرين، هذا أول مرة يخرج جيش من الأنصار. وقد يعني يظن بأن الأنصار إنما بايعوا النبي على أن يحموه في المدينة فقط، ولا يقاتلوا معه عدوه في خارج المدينة، وذلك أن النبي قد أخذ عليهم العهد، قال لهم: إن يعني أتيتكم، هذا في بيعة العقبة الثانية، إن أتيتكم يعني هاجرت إليكم وأتيتكم تحموني مما تحمون منه أنفسكم وذراريكم، وأخذ العهد عليهم في هذا. فربما فهموا من هذا العهد أنهم يحمون النبي في المدينة في مكانهم، أما أن يقاتلوا معه ويخرجوا معه إلى خارج المدينة ليقاتلوا عدوه فقد يكون لهم رأي في هذا. والآن هذا موقعة خارج المدينة، وقد كانوا يعني كما ذكرنا هم عامة الجيش، كان المهاجرون في عددهم 70 رجلا، يعني نحو 80 رجل، والباقي كلهم كانوا من الأنصار. فلما قال سعد بن معاذ: يا رسول الله، كأنك تعنينا يا رسول الله، فقال النبي: نعم، أنتم الناس. فقام سعد بن معاذ وخطب خطوته العظيمة، قال: يا رسول الله، فإنا قد آمنا بك وصدقناك وأعطيناك على ذلك عهودنا ومواثيقنا. قالوا: نحن قد آمنا بك لأنك رسول الله، وصدقناك وأعطيناك على ذلك عهودنا ومواثيقنا، والله لو خضت بنا هذا البحر لخضناه معك، ما تخلف منا رجل، ولو ذهبت بنا إلى برك الغماد مكان جهة اليمن لجالدنا معك من دونه. يعني كل من هم من الناس ما بيننا وبرك الغماد من القبائل والأمم نحاربهم معك. ثم قال له: قم يا رسول الله، لما يعني أمرك الله أو لما أرادك الله، فلعل الله تبارك وتعالى أن يقر عينيك بنا غدا، إنا والله لصدق عند اللقاء، صبر في الحرب. قال له: احنا صبر جمع صابر، يعني احنا ناس أهل صبر في الحرب، صدق، نصدق عند اللقاء، صدق فيما يعني في قتالنا وفي عهدنا معك. فالنبي سر بخطبة سعد هذه سرورا عظيما، وقام النبي صلى الله عليه وسلم وقال: قوموا فإن الله قد وعدني إحدى الطائفتين. قال لهم: ربنا وعدني واحدة، يا إما العير وإما النفير. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم، ثم إن سعد بن معاذ يعني أشار على النبي صلى الله عليه وسلم ألا يباشر القتال في هذه الموقعة بنفسه صلى الله عليه وسلم، من باب اتخاذ الأسباب، وأن هذا رسول الله لو أنه أصابه شيء في هذه الغزوة أول معركة من المعارك لن تهدي، وأن هؤلاء ليسوا كلهم هم أهل الإسلام. أهل الإسلام ما زال هناك من المسلمين كثر في المدينة لم يخرجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم، لأن النبي كان متعجل الخروج حتى يلحق بتلك العير. فقال: يا رسول الله، لا يعني نحن نكفيك القتال في هذه الموقعة، ونبني لك عريشا تشرف منه على القتال، تدير منه المعركة ولا تباشر بنفسك وتدخل بنفسك في المعركة. فبني للنبي عريش يطل على المعركة، ثم نزل النبي صلى الله عليه وسلم فرتب يعني الجيش، ووضع يعني من على الميمنة في الميمنة ومن على الميسرة في الميسرة، القلب المبارزون،
رتب أمر يعني. وقبل هذا خرج النبي صلى الله عليه وسلم مبشرا لهم وقال لهم هنا يقتل فلان وهنا يقتل فلان وهنا يقتل فلان وهنا يقتل فلان، فأراهم المواقع التي سيلقى كل أحد من الكفار حتفه فيها. يقول ابن مسعود بعد نهاية المعركة، يقول والله الذي لا إله إلا هو ما جاوز أحد مضجعه. المكان الذي قال النبي أنه سيضجع فيه هذا الكافر هو المكان الذي أشار إليه النبي صلوات الله والسلام عليه. بدأت الغزوة طبعا بقريش. أولا كانت تنظر إلى المسلمين يعني نظرة هؤلاء الذين خرجوا، أولا نظرة استصغار واحتقار، من هؤلاء الذين خرجوا لقتاله. وكان هذا يعني الغرور هو أيضا من فعل الله تبارك وتعالى بهم لتكون الهزيمة، كما قال تبارك وتعالى ويقللكم في أعينهم. فيروا أن المسلمين هذول قلة، وأنه من أول يعني هجمة سيولوا الأدبار. وكذلك الله تبارك وتعالى وضع الشجاعة والقوة في قلوب أهل الإيمان، وكان يظن إلى هذا الجمع أنه قليل مع كثرته، كما قال تبارك وتعالى إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم. فالمؤمنون رأوا أن الكفار قليل العدد، ما هذا العدد الضخم الكثير اللي هو ضعفهم 3 أضعاف، رأوا أنه قليل والكفار، فتشجع المؤمنون بهذا وأديت. والكفار رأوا أن المؤمنين قلة فاستهانوا بهم ولم يأخذوا للأمر يعني عدته وأهبته، فكانت الهزيمة. بدأت قريش في أول الأمر فأرسلت 3 من مقاتليها الأشداء الشجعان، شيبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة والوليد بن عتبة، يعني أخوان وابن أخ منهم، وهؤلاء من كبار القوم ليبارزوا. قالوا يا محمد أرسل أخرج لنا يعني أكفاءنا من قومنا. فخرج بعض الأنصار فلما شافوهم قالوا من؟ قالوا من الأنصار. فقالوا لا أنتم يعني أكفاء كرام لكنك لا نريدكم، نريد يعني أكفاءنا من قريش من هؤلاء الذين أخرجوا. فأخرج النبي لهم حمزة بن عبد المطلب رضي الله تعالى عنه وعبيد بن الحارث وعلي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. فأما علي فإنه قابل الوليد بن عتبة ولم يمهل فقتله، وكذلك حمزة رضي الله تعالى عنه قابل شيبة بن ربيعة، قابل عتبة بن ربيعة فلم يمهله كذلك وقتله. وأما شيبة اختلفوا عبيدة يعني ضربتين، فجاءت الضربة في يعني يد عبيدة بن الحارث فكسرت رجله، ثم إن حمزة وعلي كر على شيبة فقتله. فأصبحت نهاية هذه المبارزة أن قتل 3 الذين خرجوا من الكفار للمبارزة قتلوا جميعا، ولم يقتل من المسلمين أحد، وإنما يعني أصيب يعني رجل واحد من ال3، فكبر المسلمون تكبيرا عظيما. النبي صلى الله عليه وسلم أخذ حفنة من التراب بالأرض ثم ألقاها في وجوه القوم، فلم تترك أحد من هؤلاء 1000 إلا دخل شيء منها في عينيه. فكان هذا نوع من يعني إشارة النصر من الله تبارك وتعالى، ويعني الكرامة العظيمة والمعجزة، والضربة التي تكون تؤدي إلى يعني كسر النفوس، هذه كسر نفوس الكفار وكذا وكذا، إذ بحفنة من التراب يلقيها النبي صلى الله عليه وسلم فدي. وفيها نزل قول الله تبارك وتعالى وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. أسفرت هذه الغزوة في النهاية طبعا لما هجم المسلمون على الكفار وقامت المعركة، لم يعني
يصمد الكفار في مواقعهم شيئا، حتى قال أحدهم يعني قال له كيف يعني هزمتم؟ قال والله ما رأينا أن التقينا مع القوم إلا وأعطيناهم يعني أكتافنا وظهورنا. يقول ما كدنا أن احنا نلتقي بهم إلا ورأينا أننا قد أعطينا للقوم ظهورنا وأكتافنا وولينا الأدبار. عند ذلك أسر المسلمون، قتل المسلمون منهم 70، ثم بدأ المسلمون يأسرون. سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه كان في العريش مع النبي صلى الله عليه وسلم، هو وأبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وفيه أمر لم نذكره وينبغي أن نذكره لأنه سيتعلق أيضا بالآيات التي نزل فيه الآيات، وهو أن النبي قبل الغزوة قام يدعو يناشد ربه ويدعوه ويقول أي رب إن تهلك هذه العصابة لا تعبد في الأرض. هؤلاء هم أهل الإيمان. وظل يدعو ويناشد ربه سبحانه وتعالى يقول يا رب نصرك الذي وعدتني، نصرك الذي وعدتني. فيطلب من الله تبارك وتعالى نصره ويقول رب إن تهلك هذه العصابة، إذا هلكت هذه العصابة يعني فلن تعبد في الأرض بعد اليوم. ومن رفعه يديه صلوات الله وسلم لما سقط رداؤه عن يديه وهو يدعو الله تبارك وتعالى، فجاء أبو بكر رضي الله تعالى عنه يعني وضع الرداء على كتف النبي صلى الله عليه وسلم وقال له يعني يا رسول الله بعض مناشدتك ربك إنه منجز لك ما وعدك، يعني مشفق عن النبي صلى الله عليه وسلم من يعني اجتهاده وإلحاحه في الدعاء، وأن الله تبارك وتعالى لا بد أن ينجز وعده لرسوله صلى الله عليه وسلم. ثم بعد هذا الدعاء قال القوم المقالة التي قلناها آنفا أنه قال قوموا أبشروا فإن الله قد وعدني إحدى الطائفتين. نقول انتهت هذه المعركة بهذا النصر المبين لأهل الإيمان. قتل 70 من الكفار وأسر المسلمون 70، وفي أثناء الأسر رأى سعد بن عبادة يعني المسلمين وهم يأسرون فتألم، ورأى النبي في وجهه الكراهية فقال له كأني أرى في وجهك يعني الكراهية لما يفعله القوم من الأسر. فقال يا رسول الله هذه أول معركة يعني أوقع الله تبارك وتعالى فيه بالكفار، يقول له القتل أحب إلي من استبقاء الرجال. قال له القتل الآن أولى من أن نأسر رجالا، هذا وقت القتل. وقد جاء نزل القرآن يعني مبين أن هذا هو الذي كان ينبغي، وأن الأسر إنما هو خلاف الأولى كما قال تبارك وتعالى وسيأتي في السورة ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. هذه مقدمة لهذه السورة، والمقصود هو بيان يعني أهم الأحداث التي كانت في هذه الغزوة، غزوة بدر التي كانت نصرا عظيما وفرقانا عظيما وترتبت عليها أمور عظيمة ووقعت فيها أمور كثيرة أنزل الله تبارك وتعالى في هذا القرآن عظة وتذكير وبيان. نشرع إن شاء الله مع يعني تفسير آيات الله تبارك وتعالى في هذه الغزوة في الحلقة الآتية إن شاء الله. قولوا قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.